عسلامة ومرحبا بيك في النهار الثاني متاع ال One Week Yoga Challenge for Flexibility and Mobility. Challenge هذا مجعول للعباد اللي تحب تحسن في الحركية والمرونة متاع بدنها. إذا راتيت النهار الأول تنجم تلقاه على القناة متاعي. في الحصة متاع اليوم باش نركزوا على عضلات الظهر وال spine. كي تبدا حاضر، إجا اقعد على فخاذك، ربع ساقيك، حط زوز يديك على ركيبك، بعد كتافك على وذنيك، سكر عينيك. استغل البداية متاع الحصة باش ترجع للنفس متاعك. جبد الهواء مليح من خشمك وخرج الهواء من خشمك ولا من فمك. حاول جيب تركيزك للحظة هذه. اجبد الهواء توا، طلع كتافك الفوق، قربهم لوذنيك، وخرج الهواء، أبعث كتافك التالي واللوطة. مرة أخرى، اجبد الهواء، طلع كتافك بحذا وذنيك، خرج الهواء، أبعث كتافك التالي واللوطة. آخر مرة، اجبد الهواء، طلع كتافك، خرج الهواء، أبعث كتافك التالي واللوطة. نجم توا تحل عينيك. جيب دخل صوابع يديك في بعضهم، لصق الكف متاع زوز يديك لبعضهم، وابدأ دور في ال wrists متاعك في الاتجاه اللي تحب عليه. اقلب توا من الاتجاه. حل توا يديك، جيب زوز مرافقك موازين للقاعة، طلع مرفقك اليمين وهبط مرفقك اليسار. اقلب توا، جيب مرفقك اليسار الفوق ومرفقك اليمين اللوطة. نعاودو نقلبو، جيب مرفقك اليمين الفوق ومرفقك اليسار اللوطة. عاود اقلب آخر مرة. رعش توا يديك، رجع زوز يديك على ركيبك، وابدأ توا اعمل دور بال chest متاعك في الاتجاه اللي تحب عليه. ديما تحرك مع النفس متاعك. اقلب توا في الاتجاه. رجع توا صدرك في الوسط، اجبد الهواء، حل صدرك، ابعث كتافك التالي، اغزر الفوق. خرج الهواء، قوس ظهرك، جيب كتافك القدام، هبط دقنونتك اللوطة. وباش نقعدو نعملو ال flow هذايا مع النفس نتاعنا. آخر مرة. رجع توا صدرك في الوسط، إجا اقعد على فخاذك، جيب زوز ساقيك قدامك، اثني ركيبك، وجيب زوز يديك ورا ركيبك. ابعث كتافك التالي باش نعملو boat. اجبد الهواء هوني، طول في ال spine متاعك، خرج الهواء، هزو ساقيك موازين للقاعة. Option باش تقعد هوني، ولا option باش تطلق زوز يديك، وتنجم زاده تطلق ساقيك وتنفس لهنا. ما تخليش صدرك يغطس، خلي صدرك محلول. ابدأ توا بالسياسة بالسياسة، هبط ساقيك وظهرك على القاعة. نجم هوني تستعمل يديك تحطهم ورا ظهرك، أما خلي زوز كتافك في الهواء في half boat. نفس لهنا وعاود توا طلع ساقيك وطلع ظهرك، وباش نقعدوا هكا من half boat ل boat مع النفس نتاعنا. Half boat، boat. اجبد الهواء هوني وخرج الهواء، half boat، boat. مرة أخرى. آخر مرة. اجبد الهواء half boat، خرج الهواء boat. ربع توا زوز ساقيك، اثني ركيبك ودز القاعة. واجا ال table top، جيب كتافك على يديك وفخاذك على ركيبك، وابدأ حرك بدنك في فورمة العدد 8، ديما مع النفس متاعك. اجبد الهواء، ابعث كتافك القدام، خرج الهواء، هز حزامك على قدامك. بدل تو في الاتجاه، اقعد صور العدد 8 ببدنك مع النفس متاعك. رجع توا كتافك على يديك وفخاذك على ركابك، اجبد الهواء، غرق ظهرك، اغزر الفوق، خرج الهواء، قوس ظهرك، اغزر اللوطة. وباش نقعدوا نعملوا ال flow هذا مع النفس نتاعنا. تنجم توا كي تغرق ظهرك تبعث حزامك التالي على قدامك، كي تقوس ظهرك تبعث كتافك القدام. آخر مرة أرجع توا في الوسط، خلي حزامك على ركيبك وأطلق يديك القدام، هبط جبينك، puppy pose. وين عندك ال option باش تجيب مرافقك على ال mat متاعك باش تسهل الوضعية. اجبد الهواء آخر مرة، خرج الهواء، دز القاعة، إجا اقعد على مرافقك باش تلقى روحك في sphinx. أبعث كتافك التالي، اغزر قدامك وتنفس هوني. جيب توا مرفقك اليسار القدامي تاع ال mat متاعك، لين يدك اليسار تبدا موازية للقدامي نتاع ال tapis نتاعك. افني ركبتك اليمين، قرب ساقك لل glutes نتاعك، وحاول هوني شد ساقك بيدك اليمين. حاول قرب قد ما تنجم ساقك لل glutes نتاعك، دز مليح يدك اليسار واغزر قدامك. رجع توا بالسياسة ساقك اليمين على ال mat متاعك وارجع لل sphinx. جيب توا مرفقك اليمين على القدامي تاع ال mat متاعك، لين يدك تجي موازية للقدامي تاع ال tapis متاعك. اثني ركبتك اليسار، قرب ساقك اليسار لل glutes متاعك، وهز يدك اليسار التالي، حاول شد ساقك، قربها بيدك لل glutes متاعك، دز مليح يدك اليمين واقعد لهنا. سايب توا بالسياسة ساقك، رجعها على ال mat، ارجع لل sphinx متاعك، اجا توا على صوابع ساقيك، دز القاعة، طلع الحزام متاعك باش تلقى روحك في plank. اغزر اللوطة باش هكاكا ترتاح رقبتك. هبط توا بالسياسة ساقيك، رجعهم على ال mat متاعك، رجع يديك بحذا صدرك، دز القاعة وارجع ال table top. اطلق توا ساقك اليمين ويدك اليسار، اجبد الهواء، طلعهم الفوق، اغزر قدامك. نفس مليح هوني. اثني توا ساقك اليمين وحاول هز يدك اليسار لتالي. option باش تقعد هوني ولا option باش تحاول تشد ساقك بيدك. دز مليح القاعة بيدك اليمين واكبس مليح ال glutes نتاعك وال quadriceps نتاع ساقك اليمين. اجبد الهوي هوني، خرج الهوي، سيب ساقك بالسياسة وراجعها على ال tapis. ارجع لل table top، حرك شوية حزامك وباش نعملوا الشيرة الأخرى. اطلق ساقك اليسار التالي، اطلق يدك اليمين لقدام، اجبد الهواء هوني، استعمل القوة نتاع النفس نتاعك باش تهز يدك وساقك الفوق. تنفس لهنا، اثني بالسياسة ساقك اليسار، قربها لل glutes نتاعك وهز يدك اليمين التالي. option باش تقعد هوني يدك وساقك في الهواء، ولا option باش تحاول تشد يدك اليمين وتحاول تطلع ساقك الفوق. استعمل القوة نتاع ال glutes نتاعك وال quadriceps نتاعك وتنفس لهنا. سيب توا بالسياسة ساقك اليسار ورجعها على ال mat ورجع يدك اليمين على ال mat. اجا توا على صوابع ساقيك، دز القاعة، طلع حزامك الفوق، downward facing dog. pédale هوني شوية ساقيك باش هكاكا تزيد تسخنهم شوية. جيب توا زوز ساقيك fixe، طول في ال spine متاعك، option باش تثني ركيبك. اجبد الهوي هوني، خرج الهوي، اثني ركبتك اليمين، جيب ساقك اليمين القدام بين زوز يديك، هبط ركبتك اليسار، زوز يديك الفوق، low lunge. لصق توا الكف متاع زوز يديك في بعضهم وابعث ركبتك اليمين القدام. option باش تقعد هوني ولا option باش تغزر الفوق. اثني توا مرافقك الزوز كاكتس، زوز يديك، وحاول حل صدرك اكثر. نجم تقشع شوية الفوقاني متاع ظهرك باش تعمل back bend صغير. جبد الهواء هوني اخر مرة، خرج الهواء، رجع ركبتك فوق ال cheville نتاعك، اطلق زوز يديك الفوق، دور ال torse نتاعك على اليمين وحل زوز يديك موازين لل mat نتاعك وتنفس في ال twist نتاعك. اجبد الهواء هوني وخرج الهواء، جيب يدك اليمين يا على فخذك يا على قدمك، هز يدك اليسار الفوق وتنفس لهنا. اجبد الهواء اخر مرة، خرج الهواء، طلع ال torse نتاعك، رجع زوز يديك موازين لل tapis وجيب يدك اليسار على ال tapis نتاعك، اغزر يدك اليمين. جيب توا ساقك اليسار على صوابع ساقيك، طلع ركبتك اليسار من ال mat نتاعك. جيب l'extrémité تاع ساقك اليسار على ال tapis وابدا مشي ساقك اليمين والا هزها فوق ساقك اليسار باش تلقى روحك في side plank. طلع مليح الجنب نتاع بدنك وتنفس لهنا. اجبد الهواء اخر مرة، خرج الهواء، اغزر اللوطه، جيب يدك اليمين على ال tapis plank. Option توا باش تهبط زوز ركايبك على ال tapis. اجبد الهواء، دز القاعة، خرج الهواء، ابعث كتافك القدام، اثني مرافقك، chaturanga. جيب صدرك على القاعة، اجبد الهواء، ابعث كتافك التالي، هز صدرك، كوبرا. خرج الهواء، دز القاعة، هز حزامك الفوق، downward facing dog. Option باش تثني ركايبك. اجبد الهواء هوني، خرج الهواء، اثني ركبتك اليسار، ابعث كتافك القدام، جيب ساقك ما بين زوز يديك، هبط ركبتك اليمين على ال tapis، هز زوز يديك الفوق، low lunge. لصق كف متاع زوز يديك لبعضهم، ابعث ركبتك اليسار القدام واغزر الفوق. اثني توا زوز مرافقك، زيد حل صدرك أكثر، اغزر قدامك وأقشع شوية الفوقاني متاع ظهرك. اجبد الهواء هوني آخر مرة وخرج الهواء، رجع ركبتك على ال cheville متاعك قد قد، اطلق زوز يديك الفوق، twist ي ال torse متاعك على اليسار، حل زوز يديك موازين لل tapis متاعك. تنفس لهنا، بعد هبط يدك اليسار يا على فخذك يا على قدمك، وهز يدك اليمين الفوق، نفس لهنا. اجبد الهواء هوني اخر مره، خرج الهواء، طلع ال torse متاعك، جيب يدك اليمين بحذا ساقك اليسار، خلي يدك اليسار الفوق، طلع ركبتك اليمين واغزر ليدك اليسار. دور توا ساقك اليمين باش تجيب l'extrémité نتاعها على ال mat نتاعك، مشي ساقك اليسار والا اثنيها وهزها وحطها على ساقك اليمين باش تجي في ال side plank. طلع مليح حزامك الفوق وتنفس لهنا. جبد الهواء اخر مره، خرج الهواء، اغزر اللوطه، جيب ساقك اليسار على ال mat plank. Option باش تهبط ركايبك، اجبد الهواء، دز القاعه، خرج الهواء، ابعث كتافك القدام، chaturanga. اجبد الهواء، ابعث كتافك التالي، طلع صدرك، cobra. Option باش تطلع ساقيك، upward facing dog. اجبد الهواء هوني، خرج الهواء، طلع حزامك الفوق، downward facing dog. نفس لهنا، طول في ال spine متاعك. Option باش تثني شويه ركيبك. اجبد الهواء هوني، خرج الهواء، اثني ركيبك، رجعها مع ال mat متاعك باش ترجع ل table top. توا خلي حزامك على ركيبك، اطلق يديك القدام، هبط جبينك باش نرجعوا لل puppy pose. المرة هذه حط زوز مرافقك على ال tapis وطلع يديك الفوق، لصق الكف متاع زوز يديك لبعضهم وحاول حل صدرك أكثر شوية من قبيلة كنت نجم، وتنفس لهنا. عاود اطلق زوز يديك القدام، بدز القاعة وجيب صدرك على ال mat، وجيب زوز يديك توا بحذا صدرك. اجبد الهواء هوني، خرج الهواء، هز زوز ساقيك من ال mat، استعمل القوة متاع ال glutes متاعك واقعد لهنا. نفس مليح، اجبد الهواء اخر مرة، خرج الهواء، هبط زوز ساقيك على ال mat. جيب توا زوز يديك القدام، عم بيهم مخدة، حط جبينك على يديك وتنفس شوية هوني. نجم زيادة تدرجح شوية حزامك. باش نعاودو توا، عاود جيب زوز يديك بحذا صدرك، اما المرة هذه زيد اطلقهم التالي. اجبد الهواء، طلع ساقيك الفوق، وتوا استعمل القوة متاع النفس متاعك باش زيادة تطلع صدرك الفوق. خلي يديك مطلوقة التالي وتنفس هوني في شلباسنا. اجبد الهواء آخر مرة، خرج الهواء، هبط ساقيك، هبط يديك، اعمل مخدة بيديك وارتاح شوية هوني. جيب توا زوز يديك التالي مطلوقين، اثني زوز ساقيك قربهم لل glutes نتاعك وحاول شد زوز ساقيك يا اما اليمين وبعد يسار ولا لزوز فرد وقت. اجبد الهواء هوني وخرج الهواء، طلع ساقيك الفوق، طلع صدرك. وتنفس لهنا. استعمل القوة متاع ال quadriceps متاعك باش تزيد تطلع صدرك أكثر. حل صدرك مليح. اجبد الهواء آخر مرة وخرج الهواء، هبط ساقيك وصدرك بالسياسة. اطلق زوز ساقيك، عاود اعمل مخدة بيديك، حط جبينك على يديك وتنفس شوية لهني. نجم تحرك شوية حزامك من اليمين لليسار. Back bends يستحقوا برشا نشاط وقوة من البدن. اللي عملناه تو ماهوش ساهل، نجم تستغل الوقت هذا باش ترجع شوية للنفس نتاعك. إجا توا ارقد على ظهرك، اثني زوز ركايبك جيبهم موازين لبعضهم، مسافة ما بين ساقيك تقريبا نفسها متاع فخاذك. قرب قدامك شوية لفخاذك باش هكاكا تقريبا تنجم تمسهم بصوابع يديك. وباش نعملو bridge، اجبد الهواء، لصق اللوطاني متاع ظهرك على ال mat متاعك، خرج الهواء، دز قدامك، طلع فخاذك وحزامك الفوق وتنفس لهنا. جيب توا زوز يديك لصقهم لبعضهم، دخل صوابع يديك في بعضهم وتنفس هوني. اكبس مليح ال glutes نتاعك باش تحمي اللوطاني نتاع ظهرك. خلي ساقيك موازية لبعضها، ما تخليش ركايبك يخرجوا لبرا. جبد الهواء هوني آخر مرة وخرج الهواء. ابدا هبط ظهرك بالسياسة بالسياسة من الفوقاني للوسطاني للوطاني متاع ظهرك. خلي يديك مطلوقة بحذا فخاذك، بعد شوية ساقيك على بعضها ورقد زوز ركايبك على بعضهم في posture اسمها constructive rest، ورتح شوية ال spine متاعك. رجع ركايبك موازية لبعضها وجيب توا بالسياسة ركبتك اليسار وركبتك اليمين لصدرك. تحرك بالسياسة، خاصة بعد ال bridge لازم وقت باش ال spine ترجع تتأقلم. لصق ركايبك لصدرك، ابدأ تدرجح بالسياسة بالسياسة من اليمين لليسار. رجع توا زوز ركايبك على صدرك fixe، طلع جبينك جيبو لركايبك، قوس الفوقاني متاع ظهرك، نفس هوني. رجع توا بالسياسة بالسياسة ظهرك وراسك على ال mat متاعك. توا باش نعطيك two options، يا ما تحل زوز ركايبك على جناب، وكان تنجم تحل الدخلاني متاع ساقيك وتقعد هوني في happy baby. هذه ال option الاولى. ال option الثانية للي يحبوا باش نعملوا plow pose. حط زوز يديك مطلوقين على جناب بدنك، استعمل القوة متاع النفس نتاعك باش تطلع ساقيك التالي فوق راسك حتى لين يمسوا القاعة. اقعد لهنا. تنفس مليح. كي تحس روحك حاضر ابدأ بالسياسة بالسياسة، رجع ظهرك بال vertèbre بال vertèbre على ال mat متاعك. إذا كنت عامل توا happy baby رجع ساقيك على ال tapis، اطلق ساقك اليمين وبعد ساقك اليسار، اطلق زوز يديك واقلبهم باش الكف متاعهم يغزر للسماء. سيب العضلات متاعك الكل، سكر عينيك، ارجع للنفس متاعك في شافاسانا. عمق في النفس متاعك، تحرك صوابع ساقيك وصوابع يديك. جيب بالسياسة بالسياسة ركبتك اليسار ومن بعد اليمين لبدنك. جيب زوز ركيبك على اليسار ودور على جنبك اليسار، خلي عينيك مسكرة. كي تحس روحك حاضر طلع صدرك، خلي عينيك مغمضة، ربع ساقيك، حط زوز يديك على ركابك، بعد كتافك على وذنيك، اقعد شوية هوني عينيك مغمضة، زيد تمتع مفعول الحصة. اجبد الهواء آخر مرة من خشمك، املي صدرك، خرج الهواء بالقوي من فمك. نجم توا تحل عينيك. يعطيك الصحة على وقتك والطاقة متاعك. الحصة متاع اليوم ما كانتش سهلة، كانت challenging. يعطيك الصحة اللي شديت حتى للآخر، ونتقابلوا احنا في النهار الثالث.